اللي هو حليفكم. لا هذا تلخيص مخل بالتحويرات، وانا نحب نشير الى عقليه تسود جزء من المعارضه، عقليه غريبه حقيقه. الحديث على انقلاب الاغلبيه على الاقليه، هذه في العرف السياسي مفهوم جديد طلع في تونس لهنا من قبل جزء من المعارضه التونسيه. وقت تنقلب الاقليه على الاغلبيه وتفرض تغيير حكومة وتفرض شخص رئيس حكومة تريد أن تفرض، هذا ما يسموهاش انقلاب. وقت اللي يتم تحديد مواعيد عديدة لإسقاط الحكومة، لحل التأسيسي، لحل الحكومة، لحل منظومة 23 أكتوبر كما سمعنا، لجلب النموذج المصري إلى تونس كما سمعنا في مناسبات عديدة، في 25 جويلية، في 31 جويلية، في 6 أوت، في 13 أوت، وانت ماشي إلى حد الأيام القليلة اللي فاتت وإحنا في بصدد الحوار الوطني. هذا كما يسموهش انقلاب، وما يلزمش نستعمل كلمة انقلاب. وقت اللي نواب الشعب اللي انتخبهم الشعب بقطع النظر على كتلهم، وهم يعرفوا التحويرات لأنهم شاركوا في لجنة النظام الداخلي، لجنة النظام الداخلي اللي رأسها رئيس كتلة حزب المؤتمر الجمهورية، شاركوا النواب المعارضة، شاركوا في تحضير وشاركوا في إعداد التنقيحات اللي عرضت على الجلسة العامة. جاءوا في الجلسة العامة وانسحبوا في حركة استعراضية. لجنة التنظيم الداخلي، لجنة النظام الداخلي قامت بتنقيحات بالتشاور في بعضها، وعرضتها على الجلسة العامة بشكل ديمقراطي كما يتم العمل داخل المجلس الوطني التأسيسي. والجلسة العامة صار فيها تصويت واعتمد وتم اعتماد التنقيحات هذه، جزء من هذه التنقيحات، وتم رفض جزء آخر من التنقيحات على فكرة، بما فيهم التنقيح اللي يحدد عدد الغيابات بالنسبة للنواب الشعب، واللي هو طلب شعبي. كيفاش على فكرة طلب شعبي بديمقراطي؟ احنا ماناش يعني خلفاء مع التكتل والنهضة في التأسيس بكل وضوح. نحن أكبر إشكال إذا صح التعبير في داخل التأسيسي موجود بينه وبين كتلة حركة النهضة، بين كتلة المؤتمر وكتلة النهضة، حول صلاحيات رأسي السلطة التنفيذية، رئيس الجمهورية ورئيس الحكومة. وبالتالي لا وجود لتحالف بين الثلاثي داخل المجلس الوطني التأسيسي. تحالفنا هو في الحكومة، الترويكا موجودة في الحكومة وموجودة في إطار في التأسيسي، موجودة فقط في القوانين اللي تهم الحكومة. هذه نقطة واضحة. فبالتالي لدينا تقديرات مختلفة. احنا بالنسبة لنا اللي حصل البارح هو جزء من تحصين المجلس الوطني التأسيسي من أي إمكانية تعطيل مستقبلا. المجلس الوطني التأسيسي هو المؤسسة الوحيدة اللي تكفل استقرار البلاد. المجلس الوطني التأسيسي إذا تتعطل كل مؤسسات الدولة، المؤسسة الوحيدة اللي لازمها تواصل تخدم ما تحبسش. لكن لازم توافق سامحني لازم توافق. كلمة حق أريد بها باطل هي كلمة التوافق. احنا في تونس الآن دخلنا مرحلة ديمقراطية، صارت فيها انتخابات حرة ونزيهة 23 أكتوبر اللي فات 2011 وحتى حد ما شكك فيها، ودخلنا مرحلة ديمقراطية. في بداية المرحلة الديمقراطية الانتقالية هذه احنا قلنا جينا للأطراف اللي شاركت في الانتخابات واللي فشلت في الانتخابات وحققت نتائج هزيلة في الانتخابات، وقت اللي كنا نحن الثانيين في الانتخابات متاع 23 أكتوبر جيناهم الأطراف ونذكرهم لك بالاسم: حزب البي دي بي اللي أصبح اسمه جمهوري، وحزب العمال الشيوعي اللي أصبح اسمه حزب العمال، وقلنا لهم إجاوا شاركوا معنا في الحكم، راهي مرحلة انتقالية نحبوا نحكموا مع بعضنا بالتوافق، وراهو ما ثمش معنى لأغلبية وأقلية في مرحلة انتقالية تتطلب التوافق لنوصل الدستور. قالوا لا، احنا في ديمقراطية واحنا نحب نكونوا في المعارضة. اختاروا المعارضة لأن المعارضة سهلة في مرحلة انتقالية، المعارضة سهلة. الجلوس على الربوة في مرحلة انتقالية صعبة فيها هزات، مسألة سهلة برشا. اختاروا الموضوع هذا ورفضوا المشاركة في الحكومة لأن الحكومة في مرحلة انتقالية صعيبة برشا. توا وقت قريب المرحلة الانتقالية باش توفى قالوا لا، نخلوا الديمقراطية على جهة اللي فيها أقلية وأغلبية، وهم اختاروا باش يكونوا الأقلية، هم اختاروا باش يكونوا في المعارضة. نخلوا الأقلية والأغلبية على جهة ويجاو نحكموا بالتوافق، كل شيء بالتوافق. يا سيدي ثم حوار وطني ولا لا؟ الحوار الوطني فيه مسارات، اللي نتفقوا فيه في المسارات هذه يصبح محل توافق بيناتنا، واللي ما نتفقوش فيه مش معناه نبقى انا مكتف ايديا نستنى فيك ليه انت ترضى عليا باش انا نمشي في خيار او خيار ثاني. احنا الشيء اللي صار هو ان ثم مسائل في النظام الداخلي تم الاتفاق عليها في الحوار الوطني، رغم اللي احنا ما كناش مشاركين في جلسات الحوار هذه، ولكن تفاعلنا تفاعل ايجابي وقلنا مش مشكل ناخذوها بعين الاعتبار، وخذيناها بعين الاعتبار في كل ما يهم تسريع مناقشه الدستور
والتنقيص من النقطة هذه الشهيرة اللي يعرفوها الناس الكل، والتسريع في مناقشة الدستور. هذه اتفقنا عليها ومررناها، ولكن ثم نقاط اخرى ايضا انطلاقا من الخلل، انطلاقا من الخلل اللي شهده المجلس وتوقف المجلس وتعطل المجلس، والحال ان المجلس لا يمكن ان يتعطل اطلاقا. خذينا جمله من التحويرات البسيطه في عمل المجلس بشكل مش عقابيه، يعني كما تقول معارضه، اجراءات عقابيه. الاجراءات العقابيه هي الاجراءات اللي عندها مفعول رجعي، ما ثم حتى اجراء عنده مفعول رجعي، ما ثماش عقاب. ما طلب حتى حد من النواب اللي غابوا 3 شهور على المجلس الوطني التأسيسي أنهم يخلصوا شهريات 3 شهور، رغم اللي سمعت في جزء من الرأي العام يطلب الشيء هذا، لكن هذه الموضوع ما طلبوا حتى حد، ما عمره ما كان إجراء عقابي. احنا ننظر إلى المستقبل. المجلس التأسيسي راهو يا ناس نبعدوه على مجال التجاذبات، راهو المجلس التأسيسي فيه نواب الشعب، فيه ناس اللي انتخبوهم التوانسة في قعفور، وانتخبوهم التوانسة في بن خداش، والناس اللي انتخبوهم التوانسة في المهدية. هذم مجلس التأسيسي هو الإطار الوحيد اللي وقت البلاد تدخل أزمة كبيرة، الإطار الوحيد اللي يمتلك من الشرعية اللي ما يلزمش يقف تماما، ما يلزمش يقف بالكل. وبالتالي قدموا شوية في الحوار، حد ما عنده الحق باش يحبس المجلس الوطني المسار التأسيسي باش نقدموا شوية في الحوار. على إجراء عقابي، احنا بالنسبة لنا ننسق مواقفنا مع التكتل في كل ما يهم العمل الحكومي. في المسار الحوار أيضا لدينا بعض الخلافات البسيطة جدا في مسائل تهم المجلس الوطني التأسيسي، قد تكون من بينهم النقطة هذه، مع الاحترام الشديد للسيد رئيس المجلس التأسيسي اللي هو ضمانة من ضمانات الاستقرار في البلاد. حزب المؤتمر لم ينخرط في أي يوم من الأيام في أي مبادرة تمس من مكانة ولا من قيمة رئيس المجلس الوطني التأسيسي، ولم نمضي على أي عريضة فيها مطالبة بالمس من مكانة السيد رئيس المجلس الوطني التأسيسي، اللي نعتبره ضمانة رئيسية للاستقرار في البلاد هذه. وبالتالي بالنسبة لنا الموضوع قد يكون فيه بعض الاختلافات، ولكن نصر على أن المجلس الوطني التأسيسي يجب تحسينه في الفترة القادمة، وما يلزم حتى مسألة يمكن أن تعطل التأسيسي على القيام بدور الاستقرار. أنا أحكي عن الشهادة أنا مش صحيح، ولكن بالنسبة لنا وقت اللي جيت معناها إذا تقيم اللي ما حصلتش حاجة كبيرة في العدالة الانتقالية بصفة عامة، أنا معك في التقييم هذا. أنا أعترف للتوانسة اللي أكبر النقطة الرئيسية اللي فيها فشل في المرحلة اللي فاتت كانت منظومة العدالة الانتقالية اللي ما تتحققتش في بلادنا. علاش؟ على خاطر حبينا نعملوا حاجة كبيرة برشا، وحاجة معناها لم يسبقنا بها الأولون والآخرون، وحاجة معناها حبينا ناخذ التجارب المقارنة، وانطلقنا في جهد كبير داخل المؤسسات اللي كانت تعمل على العدالة الانتقالية داخل الوزارة، في حد ذاتها وزارة العدالة الانتقالية، والمنظمات المجتمع المدني اللي تخدم على العدالة الانتقالية. في نهاية الأمر ما عملناش. وقمنا باستشارة داخلية واستشارة خبراء دوليين وندوات وغيرها، ولكن على الواقع إلى حد الآن ما صار شيء. علاش ما صار شيء؟ نتفقوا لي ما صار شيء. علاش ما صار شيء في منظومة العدالة الانتقالية بالذات؟ على خاطر أحضر القانون بشكل متأخر، وجاءت جملة من الأزمات اللي خلت القانون هذا ماهوش أولوية، وبقي إلى حد الآن وقد يبقى لأسابيع أخرى، وإحنا مصرين على أن المرحلة الانتقالية ما تنتهي إلا بالتصويت على قانون العدالة الانتقالية. ما زلتم متمسكين بقانون تحسين الثورة؟ نحن في حزب المؤتمر والجمهورية نعتبر اللي قانون تحسين الثورة قانون مهم ومركزي، ويجب أن يتم تمريره قبل نهاية المرحلة الانتقالية الحالية هذه. احنا الحزب اللي قدمناه قبل عام، أكثر من عام، قدمناه من أبريل 2012، وبعدين للأسف الشديد صار تعطيل. نحملوا المسؤولية مش فقط للأحزاب المعارضة اللي رفضته، وحتى لجزء من شركائنا بما فيهم الإخوة في كتلة حركة النهضة اللي ما كانوش مندفعين معنا في البداية في تمرير هذا القانون، لأن إذا تطبق القانون هذا راه ما صارتش برشا مشاكل صارت الآن. يعني مش عاودوا تعرضوه، شنو باش يصير فيه؟ بالنسبة لنا نتمسك بعرض هذا القانون في الفترة القادمة، من اللي نكملوا المسار التأسيسي وتستقر الأمور ونتجاوز الإشكال السياسي الحاصل، وندخل مرحلة معناها ما تبقى مرحلة انتقالية بالتوازي مع الإعداد للانتخابات. يجب أن يمر هذا القانون، لأن الانتخابات القادمة راهو قمنا، نذكر مرة أخرى توانسة، رانا قمنا بثورة. الانتخابات القادمة مش ممكن أن تسلم الدولة إلى
الذين شاركوا في تأسيس الاستبداد والذين شاركوا في تكريس الدكتاتورية في بلادنا طيلة 23 سنة. احنا ما نحكوش على الناس اللي كانوا منخرطين في التجمع الدستوري. الشعب التونسي قام بثورة، والشعب التونسي حمى الثورة متاعه حتى في المدة اللي فاتت، وقت اللي كانت ثم دعوات للانقلاب وثم دعوات للتحشيد الشارع من أجل استيراد النموذج المصري. الشعب التونسي رفض الاندراج إلى هذا المسار، والشعب التونسي اعتبر اللي تونس راهي تصدر ثورة ولكنها مش ممكن تستورد انقلاب. الشعب التونسي خليه ما يصوت هو في الانتخابات القادمة اللي يحب هو من غير قوانين، الشعب من غير ما نقصيو في الشعب التونسي انتخب ناس رفعت شعار من الشعارات تحسين الثورة، ورفعت شعار من الشعارات محاسبة الفاسدين، ورفعت شعار من الشعارات أن بالنسبة لنا مش ممكن أن تعود منظومة بن علي للحكم من جديد. آخر شعار رفع في الثورة التونسية نهار 14 جانفي كان ارسيدي ديجاج، وبالتالي فلا مجال لقبول وحل الحزب ولا مجال وحل الحزب. الارسيدي ديجاج مش فقط الحزب، مش فقط هيكل الحزب ولا بنية متاع شارع محمد الخامس اللي ما زالت لحد الآن فارغة، وكان مفترض أنها تتحط في خدمة الشعب في مصالح اللي تهم شعبنا لا علينا. انتم في الحكم علاش ما اقترحتوش هذا؟ لأن احنا بالنسبة لنا، خلينا نوضح النقطة هذه إن فوا بورتوت. في أكثر مناسبة قلت لي احنا في الحكم، احنا الشعب اختارنا كحزب ثاني في الانتخابات اللي فاتوا. الشعب ما اعطاناش 90 مقعد في المجلس التأسيسي. إذا الشعب أعطانا 90 مقعد في المجلس التأسيسي نأكد لك اللي يراه تحسين الثورة مر، واللي يراه المحاسبة انطلقت، واللي يراه منظومة العدالة الانتقالية انطلقت، واللي يراه البلاد الآن في وضع يعني تحسين الثورة. ولكن نحكي على مسؤوليتنا نحن. مسؤوليتنا هي في حجم مشاركتنا في الحكومة في المرحلة الحالية. اللي يحب يعرف مشاركة حزب المؤتمر في المرحلة الحالية يشوف أداء رئيس الجمهورية، كيف أن رئيس الجمهورية ساهم في الحفاظ على استقرار البلاد، كيف أن رئيس الجمهورية معناها في المجالات اختصاصه نجاح يشهد به التونسيون، كيفاش رئيس الجمهورية رفع صورة تونس في الخارج. آخر الموقف اللي عملوا في الخطاب اللي عملوا في منظمة الأمم المتحدة، كيفاش الخطاب هذا أصبح مصدر عز وفخر بالنسبة للتوانسة. وآخر لقاء عملوا رئيس الجمهورية البارح مع الرئيس الفرنسي، ونشوفوا كيفاش هذه تنجم تحاسب تنرجع رئاسة وممثلي حزب المؤتمر في الدولة ممكن تنظر بالمسألة هذه. سي عماد كان حزب المؤتمر بالجمهورية شارك في الحكم وقت الناس كل هربت من الحكم. احنا شاركنا في الحكم وقت الناس الأخرى اختارت المعارضة. احنا شاركنا في الحكم رغم يقيننا واقتناعنا بأن الفترة حساسة وصعيبة، ولكن شاركنا من أجل إنجاح نموذج ديمقراطي في بلادنا ومن أجل إنجاح تجربة انتقال ديمقراطي في بلادنا. مشاركتنا في الحكم هذه ضرتنا على المستوى الداخلي. حزبنا تقسم، صارت فيه خلافات، صارت فيه انشقاقات بسبب مشاركتنا في الحكم، لأن جات في فترة صعيبة وحساسة، ولكن تمسكنا بالمشاركة. لأن إذا ومتأكد المشاهدين الكرام موافقين على الشيء هذا، إذا أن حزب المؤتمر انسحب من الحكم فترة وفي أول صعوبة اعترضت البلاد، راهي الوضع البلاد الله أعلم في أي من جيراننا وضعنا يشابه الوضع أي دولة من دول الجوار اللي صارت فيها ثورات في المدة الأخيرة. احنا نعتبر أنفسنا أنجحنا إلى حد ما المرحلة الانتقالية اللي فاتت، وكرسنا الاستقرار في البلاد في الفترة اللي فاتت. تجربة الترويكي كانت تجربة نموذجية وفريدة. العالم كامل الآن يعتبر اللي أكبر نجاح حققته تونس في الفترة اللي فاتت هي الترويكا، باعتبار حافظت على الدولة التونسية في مرحلة حساسة وصعيبة. وبالتالي احنا وقت نحكوا على المسؤوليات نحكوا على حجم المسؤولية. احنا جزء لا يتجزأ من المنظومة التنفيذية اللي حكمت في الفترة اللي فاتت ولا زالت تحكم إلى حد الآن. خلينا نكونوا عمليين، نتحمل مسؤولية كل شيء مع شركائنا بالتأكيد، ولكن ثم درجات في التحمل. خلينا نكونوا عمليين. مش حكومة الترويكا أن حافظت على بلادنا من مصير موجودة فيه بلدان أخرى، موجودة فيه ليبيا، موجودة فيه مصر، موجودة فيه سوريا. معناها هذه أول نجاح نجم نكونوا لبلادنا. توائف عنا توائف وعنا يعني قبائل في تونس. لا يعني مش توافق، ما نجموش نكونوا هكذا بكل الأحوال. مش توافق وقبائل. احنا اللي مر على الترويكا في الفترة اللي فاتت لو مر على دولة ديمقراطية عريقة عندها 200 عام ديمقراطية راهي ربما طاحت. احنا بلادنا
في طيلة العامين اللي فاتوا شهدت مئات أو ربما آلاف أو ربما عشرات الآلاف الإضرابات. طيلة العامين اللي فاتوا التجاذبات السياسية لم تتوقف. طيلة العامين اللي فاتوا خطر إرهابي متواصل على بلادنا، ماهوش مسؤولية الترويكي. الخطر الإرهابي كان موجود في عهد الدكتاتورية وفي عهد بن علي، وحدث سليمان شاهد على الشيء هدايا، والمجزرة اللي وقعت في حق جيشنا في التسعينات شاهد على الشيء هدايا. ذبحوا 7 جنود بنفس الطريقة تقريبا، والإعلام الآن أصبح عليها. صحيح الإعلام وقتها ما يحكيش. الآن راهي عمليات تخطيط أو سلاح أو يعني وديناميت وغيرها. متفق معك، تحديات خطيرة وكبيرة تمر بها بلادنا في مرحلة انتقالية حساسة، في ظل عدم تعاون دولي، في ظل نوايا لبعض الجهات الإقليمية، لا أقول دول وأقول ربما لوبيات إقليمية كبرى في إفشال الربيع العربي. وشفنا اللي صار في مصر، وشفنا شكون الفاعلين الرئيسيين في اللي صار في مصر. أنا تقصد شكون السعودية يعني؟ قلت لك لوبيات كبرى. قلت ما فماش تعاون دولي. أنا قلت لك بلادنا نورمالمون تونس اللي قامت فيها ثورة من الثورات اللي معناها الكبرى في التاريخ العصر الحديث في العالم، نورمالمون كان يصير فيها بلون مارشال كما صارت في بلدان أخرى، كما صارت في أوروبا الشرقية، كما صارت في عدد من أمريكا اللاتينية. نورمالمون جينا الدول العالم وتدعمنا دعم كبير، ولكن عملنا على إمكانياتنا الضعيفة في فترة حساسة، وفي فترة معناها الصعوبات فيها كبيرة جدا. ورغم الشيء هذايا حكومة الترويكا حافظت على استقرار البلاد. البلاد الآن مستوى الجريمة ماهوش أكبر من مستوى الجريمة في 2010. مستوى السيكوريتي نتاع المواطن التونسي ماهوش أضعف من مستوى السيكوريتي نتاع 2010. في مؤتمر دوفيل، تذكر مؤتمر دوفيل. مستوى السياحة في بلادنا توا مش أقل برشا من 2010. خليني نمشي معك في نفس الفكرة سي عماد. انت